مياتك يا بحر، بعمر رمل كسر صخر. هني بوادي ونحن بوادي، هني نادو ونحن ننادي. داري البحر المالح مر، داري البحر المالح مر، داري البحر المالح مر، يا ليالي هالعمر. مخنوق مخنوق مخنوق، وحاسس كأني آكل سحارة اسفرجة. حاسس حالي مثل أبو شدق قعر المي، ساعة بفوت بالصخر وساعة بعصالي بشي درخوش. يا إلهي مالي أي قيمة ولا مقدار، مثل أبو شدق تماما. وحتى الصياد لما بيطالعوا بيشيلوا بكبوا، وفوق منه بزقة ولعنة حظ. من وقت ما شفت فيديو البنت بجرابلس صابتني هاي الحالة. يا أمة الله، يا أمة الله، حدا بيقتل اخته؟ لك يا أمة الله، فض عليها مشط رصاص. قال شو؟ قال غسل عاره. ويا بحر العم تتوجع وعنا مخبي دمعاتك، بتنام يلعن أبو الشرف اللي بيخلي الناس تفرط بأهلها وناسها. لك يلعن أبو الشرف اللي بيخلي الأخ يقتل أخته. لك يلعن أبو الشرف اللي بيخلي الناس تشوف هالجريمة البشعة. لا وشو؟ في ناس عم بتبارك وعم بتقله يعطيك العافية. دخل الصيف الميت فوق صيحاتك. والله الدين ما قال هيك، والرسول كمان قال إذا بليتم بالمعاصي فاستتروا، ما تشهروا. لك هي إذا كان في معصية أصلا. لك واحد قتل أخته قدام الدنيا كلها، شرفان بحاله فيها. لك يخرب بيته، يخرب بيته. على كل هي مخلفات حكم السلطة من زمان ورواسب المجتمع والسلطة اللي حكمته خلال 50 سنة، اللي تركت باب القانون لهدول لينفذوا بجرامه بذريعة شو؟ انه هاي جرائم شرف، احكامها خفيفة وكل العالم صارت تلعب على هذا الوتر. نفس الشخص اللي قتل اخته على حسابه في صور بنات، بس لك هو تيس كبير ما بيعيبه شيء. واساسا القانون اللي تربى عليه هو وابوه من قبله واقف صفه. لك يا أمة الله، لك حتى لو البنت كانت عاملة جريمة بتكون العقوبة كمان جريمة. يخرب بيتك من حالك، يخرب بيتك، لا لك يخرب بيت هالمجتمع كله. لا وشو جماعة السيد الرئيس فلتانين مثل قطاط المينا عالفيس ومبلشين حكي هاي الحرية تبعكم، هاي الحرية اللي بدكم هي. ليش؟ لأنه الجريمة صارت بجرابلس، وجرابلس خارجة عن سيطرة النظام. مو نحنا، هي رواسب نظامكم القديم اللي كان حاكم سوريا. مو نحنا، ما عم نقدر نخلص منه ومن كل رواسبه. يخرب بيت حالكم انتو التاني. حياتي الأسمراني. شفت الحلوة عالبركة ضربتني بالجالرتي. لما اولاد الاسد كانوا يخطفوا البنات باللاذقية ويغتصبوهم ويقتلوهم ويرموهن على الطرقات. ما كنتوا تفتحوا تمكن بكلمة ولا تحكوا، لكن هنيك ما في شرف، هنيك ما في شرف أبدا. شيخ الجبل قصته معروفة للدنيا كلها وسمعت فيها أمة الأرض كلها، بس يا عمي هذا من بيت الفرفور، ذنبه مغفور، ما بينحكى له. ربي خلاك يا اسمر اللون حياتي الاسمراني. على كل الوسخ كله من بعضه، والثورة اجت لتنظف. ثورة مثل هذا البحر بتنظف حالها، بتنظف كل شي حواليها مثل مية البحر. شغلتها التنظيف وبس، رح تنظف كل شي، كل شي رح يرجع منيح. حملي فل وياسمينة، شفت الحلوة عالمينا، حملي فل وياسمينة، سب القدح وسقينا، حبك والله رماني.